السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى في لاشين ديالنا IT Courses HA. اليوم إن شاء الله غادي نكملو الدرس اللي بدينا الشرح ديالو ديال System d'exploitation Open Source Linux. الفيديو اللي قبل تعلمنا فيه كيفاش أننا نكريو فيشي، كيفاش نليستيو الكونتوني ديال واحد الريبرتوار، وكيفاش نسيبريميو دي فيشي و دي ريبرتوار اللي ما بقيناش محتاجين. اليوم ان شاء الله غادي نتعلموا دي كوموند جداد، وغادي نبداو مع اول كوموند اللي هي mv. لا كوموند mv move. mv permet de déplacer des fichiers au répertoire et elle permet aussi de renommer un fichier. اوكي، mv الخدمه ديالها انها كدير لنا ديبلاسي، يعني كديبلاسي لنا واحد الفيشي من البلاصه اللي هو فيها لبلاصه اخرى، وكدير لنا الخدمه الثانيه اللي هي انها كتغونومي لينا، كتعاود تسمي لينا لي فيشي. مثلا عندنا واحد الفيشي سميتو مثلا لينكس، كنقدروا نردوه سميتو كورس. هنا درنا ليكزامبل ديال ديبلاسي، كنديرو mv لينكس اسباس كورسز، كديبلاصا لينا لينكس في كورسز. غادي نشوفوا هاد لا كوموند في البراتيك، وغادي تعرفوا كيفاش كنديبلاسيو وكيفاش كنغونوميو. اوكي، غادي نبداو. مثلا عندنا هاد فيش هذا، وانا نديروه في ستاج. غادي نديرو لا كوموند mv، وغادي نديرو السميه ديال الفيشي اللي هي فيش اسباس السميه ديال الدوسي اللي هي ستاج. كنديرو اونطري، كنشوفوه بشي ما بقاش هنا، واني الا دخلنا للستاج غادي نلقاوه. ها هو ستاج فيه الفيشي فيش. الحالة الثانية باش كنبغيو نغونوميو، مثلا غادي نديرو mv. مثلا هاد الدوسي اللي عندي سميتو فوتو، غادي نردو ميوزيك. غادي ندير سباس فوتو اسباس ميوزيك. ها هو تبدل ميوزيك، كانت سميتو فوتو ولات سميتو ميوزيك. لا كوموند اللي من بعد هي لا كوموند cp، يعني كوبي، كنهز غير نسخه. permet de copier les fichiers. cp permet de copier les fichiers، يعني cp شنو كدير؟ كتهز ليا واحد الكوبي من داك الفيشي وكتحطو ليا في البلاصه اللي انا باغي. كاينه cp-r permet de copier le répertoire et le sous-répertoire الا كانوا دي sous-répertoire. مثلا عندي واحد الدوسي بغيت نهز منه واحد النسخه وبغيت نحطها في بلاصه اخرى، كندير cp-r، يعني r كما قلنا كتعني ريبرتوار دوسي، وإلا كانوا فيه دوك لي سودوس حتى هما كتهزهم معاه. cp-a permet de copier et conserver la date, les droits, le propriétaire. هاد cp-a كنديرها في حالة ما بغيت نحتفظ بدوك لي كاركتيرستيك اللي عندنا في داك الفيشي ولا في داك الريبرتوار. مثلا نحتفظ بلا دات ديالو، لي دغوا اللي معطيه ليه، والبروبريتير يعني شكون مول داك الدوسي. غادي نديرو براتيك. اوكي، غادي نديرو مثلا cp، وغادي نهز الفيشي دوك، وغادي نحطو مثلا في ستاج. واخا، ها هي دابا لا كوموند راها دازت، واني كيما شفنا ماشي بحال mv ما تحيدش من هنا، يعني تهزات غير واحد النسخه وتحطات في ستاج. ها هي غادي نلقاها دوكس. نكري واحد الفيشي مثلا
مثلا عندي واحد الدوسي لينكس بغيت نحطو في ستاج، غادي ندير cp -r linux، غادي ندير cp -r، غادي نديرو لينكس اسباس ستيج، هو تهز لينا لينكس وتحط لينا في ستيج. غادي ندخلو غادي نلقاو لينكس اهو، واخا دابا غادي نديرو ls موان من ال باش تلاحظوا معايا مزيان. واخا غادي نمشيو لفيش ان، فيش ان عقلوا على الساعه حيت هي اللي مهمه، عقلوا على الساعه اللي غتبين لكم داكشي مزيان. انا مثلا هاد الدوسي تكريا في 23 جويي مع 10 و 52، دابا هي 23 جويي 15 41. غادي ندير cp موان ا وغادي ندير فيش ان وغادي نديرو ستيج. اوكي تكوبا ليا، غادي ندخل غادي نلقاه تكوبا هو فيش ان، ولكن غادي نشوفو واش احتفظ بداكشي اللي قلنا ليه احتفظ ولا لا. سيدي اسمع ls موان ال. اوكي هو فيش ان 10 و 52، فيش ان 10 و 52 يعني يحتفظ ليا بنفس لي كاركتيرستيك اللي كانوا في الفيشي الاول. دابا نمشيو لا كوموند اللي من بعد. لا كوموند اللي من بعد هي لا كوموند wc. wc permet de calculer le nombre des lignes, des mots et de taille. يعني هاد wc هادي كتكالكوليا كتحسب ليا لي نومبر دي ليني و دي مو اي دي تاي. لا بغيت كل حاجه بوحدها كنديرو wc موان لوبسيون. مثلا عندنا wc موان ال نوم د فيشي كتافيشي لينا لو نومبر دي لين، wc موان w اسباس نوم د فيشي كتافيشي لينا لو نومبر دي مو، wc موان c اسباس نوم د فيشي كتافيشي لا تاي دو فيشي. اوكي هادي مفيهاش شي حاجه، غادي نمشيو نبراتيكيوها نمسحو هادشي. مثلا حنايا في ستيج غنديرو ls، غادي يقولك بلي عندك دوك وفيش و فيش ان. مثلا غادي نمشيو عند دوك وغنديرو wc موان دوك. اوكي هاد الاولانيه هادي كتعطيني لي لين، شحال من لين كاين عندي 7 ديال لي لين. هادي 14 كتعطيني لو نومبر دو مو يعني 14 مو، وهاد 87 هي لا طاي ديال الفيشي يعني فيها 87 كيلو اوكتي. غنمشيو نشوفو هادشي اون ديتاي. نديرو مثلا wc موان ال دوكس، ها هو عطاني بلي انه فيه 7 ديال لي لين. نديرو wc موان w نديرو دوكس، غيقول لي بلي عنده هاد الفيشي فيه 14 مو هي اللي لقينا الفوق. غادي نديرو wc موان c ونديرو دوكس، غادي يقول لي بلي لا طاي ديالو هي 87 كذلك بالكيلو اوكتي. واخا هنايا غادي نكونو سالينا مع wc وغندوزو لا كوموند واحده اخرى. هنا غادي هاد لي كوموند اللي عندنا هو انه كيفاش كنشيرشيو وسط واحد الفيشي، يعني هاد لي كوموند اللي غادي نهضروا عليهم دابا غادي ينفعونا باش اننا كنبغيو نشيرشيو في وسط واحد الفيشي تكست.
اول كوموند هيد، وديما كنديرو معها لوبسيون موان ان. هذيك موان ان كتعني موان واحد النيم اللي بغينا نافيشيو. مثلا هيد موان ان افيش لي بروميي لين دان فيشي، يعني الا درنا مثلا هيد موان جوج غتافيشي لينا لي دو بروميي لين ديال واحد الفيشي. تايل موان ان كتافيشي لي ديرنيي لين دان فيشي. مثلا درنا تايل موان 3 غتافيشي لينا لي 3 ديرنيي لين دان فيشي، يعني 3 ديال لي لين ديال السطورة الاخرانيين في داك الفيشي. اوكي غنمشيو نشوفو هادو ونرجع. حنا في ستيج ونبقاو ديما في دوكس. مثلا غادي ندير هيد موان 2 سباس دوكس، غتافيشي ليا جوج ديال لي لين الاولانيين. حنا كنا قلنا بلي هاد الفيشي فيه 7 ديال لي لين، هي افيشات ليا فقط جوج ديال لي لين اللي فيه السطر الاول بونجور تو الموند، السطر الثاني برونش تامسير. اوكي دابا اجيو نشوفو نقولو ليه افيشي ليا 3 السطور الاخرانيين. غنكتب ليه تايل موان 3 والسميه ديال الفيشي بطبيعه الحال اونطري. هو افيشا ليا لي 3 ديرنيي لين في داك الفيشي. كاين اللين الاخراني هو لينكس، اللي من فوق منه كاين استا غابا، واللي من فوق منه كاينه استا خيميسات. نمشيو لا كوموند اللي من بعد، وهي لا كوموند اللي من بعد هي لا كوموند grep permet de chercher dans un fichier. يعني هاد grep هادي كتخليني انني نبحث في وسط واحد الفيشي، وعندها دي زوبسيون حتى هي. لوبسيون الاولى هي grep moins c compter le nombre de lignes contenant la chaîne. يعني grep moins c كتحسب لينا لو نومبر ديال لي لين اللي فيهم داك الشيء. على من بحثنا مثلا بحثنا على واحد لومو كيعطيك بشحال من ليني فيه داك لومو. grep moins e ne fait pas la différence entre les minuscules et majuscules. هاد grep moins e كنديروها الا بغينا زعما نقولوا ليهم بلي انهم ما تفرقوا ليناش ما بين المينيسكول والماجيسكول. مثلا كيكونوا جوج ديال الكلمات بحال ولكن كتكون وحده مينيسكول وحده ماجيسكول. ملي كدير grep moins e ما كيفرقش بيناتهم، كيعطيهم ليك بجوج، كيعطيك المينيسكول وكيعطيك الماجيسكول. grep moins n permet de numéroter les lignes. يعني باش كدير grep moins n اسباس داك لومو اللي بحثتي عليه كيعطيك فينا سطر هو كاين، يعني بلا ما تمشي عاد تبقى تقلب كيمشي نيشان عند داك السطر اللي فيه داك لومو اللي قلبتي عليه وكيقول لك ها السطر فين كاين في الرقم ديالو. grep moins v affiche les lignes ne contenant pas la chaîne. اوكي هاد grep moins v كتعطيك لانفيرس ديال الكوموند، يعني المقلوب ديال لا كوموند. مثلا انت كتبتي في لا كوموند grep moins v اسباس مثلا درتي بونجور مثلا، هو غادي يمشي غيقلب في دوك لي لين كاع اللي ما فيهاش بونجور غيحطهم ليك، يعني ما غيعطيكش داك لومو على مقلبتي، غيعطيك لي لين اللي ما فيهمش داك لومو على مقلبتي. غادي نمشيو نشوفوا هادشي في البراتيك وغادي تفهموا ان شاء الله. اوكي هنا غادي ندير لكم باش تتبعوا معايا مزيان. غادي نعطيكم الفيشي نقول لكم فين شنو فيه. اوكي الفيشي ها هو. دابا غادي نجيو وغادي نخدمو. غادي نقول ليه مثلا grep لا كوموند الاولانيه اللي فيها موان سي. لا كوموند الاولى هي موان سي، غادي نديرو موان سي وغادي نديرو مثلا بي.
ونديرو دوكس. اوكي، شنو دار لينا هنا؟ كاع لي لين اللي فيهم الحرف بي حسبهم لينا. الا جينا نحسبو نلقاو هنا بونجور ها واحد، برونش ها جوج، برونش ها ثلاثة، و غابة حتى هي فيها بي ها 4. اوكي، دابا غادي نجيو غادي نديرو غريب موان سي اسباس برونش اسباس نوم د فيشي. دوك قال لنا بلي كاينين غير جوج، يعني برونش تمسير و برونش تير اي. دابا غادي نمشيو غادي نديرو غريب موان اي، وغادي نقول ليه مثلا استا، ونقول ليه سميت الفيشي دوكس. اوكي، شتيو هنا ملي درنا موان اي ما فرق ليناش ما بين، انا كتبتها غير مينيسكيل، نورمالمون خصو يعطيها لي غير مينيسكيل، واني ملي درت موان اي عطاني استا مينيسكيل و استا ماجيسكيل. الا درتها ب سي غادي يقول لي بلي كاينه غير استا وحده. نجربو نشوفو غريب موان سي استا دوكس. اوكي، قال لي بلي كاينه غير استا مينيسكيل. دابا لا كوموند اللي من بعد غريب موان ان، وغادي نقول ليه مثلا او، غادي نقول ليه دوكس. دوكس اوكي، كيما شفتوا هنايا عطانا او اف بي بي تي، يعني كاينه في لا كاتريام لين. لا كاتريام لين هو هذا فيه او اف بي بي تي. غادي نمشيو غادي نقولوا ليه غريب موان ان استا، نقول ليه دوكس. قال لي كاينه استا خميسات في لا 5 لين، غادي نقول ليه بي غريب موان ان بي دوكس. اوكي، قال لي بلي كاينه في لو بروميير لين و لو دوزيام لين و لا تخوازيام لين و لا سيزيام لين. اوكي، اخر وحده هي غريب موان في، وغادي نقول ليه مثلا بي و دوكس. اوكي، كما كتشوفوا عطاني هادوك اللي ما فيهمش بي، او اف بي بي تي ليستا خميسات لينكس. مثلا غادي نقول ليه غريب موان في برونش دوكس. اوكي، عطاني لي لين اللي ما فيهمش برونش، كاينه بونجور تو الموند، او اف بي بي تي، استا خميسات، استا غابا اي لينكس. اوكي، حد هنا الفيديو ديالنا تسالى، وحنا باقي مكملين في الشرح ديال لي كوموند ان شاء الله في فيديوهات جايين. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا اليوم. عاودوا كتبوا هادشي مزيان وخدموا التمارين، وشكرا على الدعم ديالكم لينا. وما تنساوش الا عجبكم الفيديو ولا الا خصاتكم شي حاجه ديروها لنا في كومونتير كتحفيزي، ولا خصاتكم شي حاجه كتبوها لنا في كومونتير وغادي نشرحوها ان شاء الله. وشكرا.